أكبر صحفي جزائري يقع في الفخ من جديد. حفيظ دراجي مشى حط واحد التصويره مخنشله، احنا نشوفوا كل شيء. بغى زعما يتضامن مع ايمان خليف، ولكن جابها في راسو عاوتاني وعور لها عينيها. وخديجة المرضي تفشل وتقصى من ربع النهاية، وفشل الاولمبيات المغربية لحد الان ولا ميداليه، ما فهمنا والو. مازال كنتسنى واحد جوج المنتخب المغربي والعداء ديالنا الا بغى يجيب لنا شي ميدالية من غيرهم راه ما كاين والو، وقلنا لكم في الاول. اذا نجي نشوفوا حفيظ دراجي اكبر صحفي جزائري يخنشل، وغادي نقريك حفيظ دراجي ونقري الاخوة الصحفيين الجزائريين، حيت كيخنشلوا بزاف وما كيعرفوش بان راه اسهل حاجة هي تخنشل، ولكن الصعيب هي تعرف كيفاش تخنشل، كيفاش تنقل. حيت ماشي غا اجي ونقل، نقل عند النقلة عندها واحد، فهمتي، عندها واحد الخصائص، عندها واحد التقنيات. دابا كاين بحال شي وحدين كينقلوا وما كيعرفوا شنو كينقلوا وكتبان. ها انت حفيظ دراجي، هاد التصويره اللي حطيتي ديال ايمان خليف ماشي هي هذيك الشريف. اول حاجة فيها القفطان، فيها الجليج، فيها بزاف ديال الحوايج اللي automatiquement غادي تفكر فيها، غادي تقول هادي ماشي بلادنا. ولكن هانيه، ها انت شوف، غادي تدخل تحط التصويره ديالك، كتقلب عليها في Google Images. شوفوها الاخوة الجزائريين، نوطيو هاد الفيديو هذا وصيفطوه كاع للصحفيين الجزائريين باش يفهموا شنو واقع. كديرها وكتحطها وهي كيخرج لك. اسهل ما يكون دابا هي تحط تصويره وتعرف الاصل ديالها، والاصل ديالها هو المغرب. يعني الا بغيتي تخنشل شي حاجة، بغيتي تضامن بالتصاور ديالك، باش انت راه هو القدوة ديال الصحفيين الجزائريين، ومنين انت هو القدوة ديال الصحفيين الجزائريين يعني كلشي غادي يتبعك في هذه الخنشله. نقص من الخنشله وركز مزيان وحيد عليك الكاله. اجي نشوفوا دابا خديجة المرضي. خديجة المرضي للاسف تقصات، ومن هاد الشيء هذا بزاف ديال الاخفاقات ديال الرياضة المغربية. مازال ما شفنا حتى شي ميدالية، كنتسناو، كان الامل على خديجة المرضي هي تقصات، بقاو لينا جوج، بقى لينا المنتخب المغربي ان شاء الله يحقق لينا شي ميدالية، وبقى لينا العداء ديالنا البقالي، يا ربي يا ربي يا ربي حتى هو يدير شي حاجة وما يخسر ليناش هاد الامل هذا، حيت الا ما كان هكا تخسروا بزاف ديال الفلوس. مازال غادي نهضروا على هاد القضية وما كاين والو. اذا كنتمنى ال message يكون وصل لحفيظ الدراجي. بركة من النقيل، وإلا نقلتي عرف كيفاش تنقل، ما تنقلش شي حاجة اللي ما فهمهاش. تهلا.